سمك سمك fish دولفين دولفين dolphin قرش قرش shark حوت حوت whale قنديل البحر قنديل البحر jellyfish فرس البحر فرس البحر seahorse سلحفاة سلحفاة turtle تمساح تمساح crocodile فقمة فقمة seal ضفدع ضفدع frog حلزون حلزون snail فرس النهر فرس النهر hippopotamus أخطبوط أخطبوط octopus سرطان سرطان crab بطريق بطريق penguin جراد البحر جراد البحر lobster نجمة البحر نجمة البحر starfish صدف صدف shell Subscribe for more videos.